انا الحمد لله معايا 1000 جنيه هحاول على قد ما اقدر يكفوني على اخر الشهر. حلو قوي، احنا نروح بقى ناكل عند ماكدونالدز. ايوه صح ماكدونالدز يا جدعان، ال1000 جنيه عايزهم يكفوا معايا اخر الشهر. يا عم ما تقلقش ده مصاريف بسيطه بسيطه، لما نشوف. يلا يلا ماك اهو، يلا بقى عشان نخش ناكل. ماشي هناكل يلا، بس اهم حاجه الفلوس تكفي بس اخر الشهر. يا عم ما تقلقش ده مصاريفه بسيطه. خلاص يلا. احنا كلنا اهو، تعال بقى نخش الحل عند كنافه وبسبوسه. كنافه وبسبوسه يا جدعان، ال1000 جنيه عايزهم يكفوني الشهر. يا عم ما تقلقش ده كلها حاجات بسيطه. خلاص ماشي تعال يلا يلا. حلينا عند كنافه وبسبوسه، تعال بقى ناكل عند بلبن. يا جدعان بلبن ايه، ال1000 جنيه عايزهم يكفوني الشهر. يا عم ما تقلقش ده كلها حاجات بسيطه. خلاص يلا يلا بينا. تعالى بقى نخش نتفرج على فيلم في السينما. يا جدعان سينما ايه، ال1000 جنيه عايزهم يكفوني اخر الشهر. يا عم ما تقلقش ده حاجات بسيطه. خلاص يلا يلا يلا. ايه يا ابني بقى تجيب لك جواب للتليفون بتاعك؟ يا جدعان ال1000 جنيه عايزهم يكفوا معايا الشهر. يا عم ما تخافش ده حاجات بسيطه. خلاص اشوف جراب. اه حلو الجراب ده، بكام ده يا باشا؟ ده ب 200 بس. 200؟ شفت حاجات بسيطه بس. بسيطه قوي. اتفضل يا باشا. حلو حبيبي بسيطه خالص. ايه يا جدعان تعالى بقى نخش الكافيه ده نشرب اي حاجه سخنه. كافيه يا جدعان الفلوس عايزهم يكفوا معايا اخر الشهر. يا عم ما تقلقش التكلفه بسيطه. خلاص يلا يلا, يلا. يا جدعان المكان ده شكله غالي. يا عم ما تخافش ده اسعاره بسيطه. خلاص انا اهم حاجه بس عايز الفلوس تكفي معايا اخر الشهر. يا جدع ما تقلقش هتكفي هتكفي. ماشي. مش هتشتري لك ساعه يا سيد؟ اشتري ساعه يا ابني، ال1000 جنيه عايزها تكفي معايا اخر الشهر. يا عم ما تقلقش تكاليفهم بسيطه. بسيطه يا ابني، الفلوس عايزها تكفي معايا اخر الشهر. هتكفي هتكفي. ماشي هشوف ساعه. ايوه الساعه دي حلوه، بكام دي يا باشا؟ دي ب 1600. 1600؟ اه شفت بسيطه ازاي؟ بسيطه قوي. اه ماشي يا باشا حلوه. اه بسيطه. اتفضل يا باشا يلا. كنا بقى وحلنا، يلا بقى نشرب عصير. يا جدعان الفلوس عايزها تكفي. يا عم ما تقلقش مصاريفه بسيطه. خلاص ماشي يلا نجيب عصير. يلا كنا وشربنا وحلنا، يلا بقى عشان نشتري هدوم. هدوم يا ابني؟ انا عايز ال1000 جنيه تكفيني لاخر الشهر. عم ما تقلقش ده مصاريفها بسيطه. خلاص ماشي تعال نشوف. يلا بينا. ده جامد يا عم. لا ده اللي جامد. فاكر ده؟ اه ده جامد. احنا هنشتري هدوم يا سيد، انت مش هتشتري ولا ايه؟ اشتري هدوم يا ابني، انا عايز ال1000 جنيه تكفيني اخر الشهر. يا عم ما تقلقش اسعاره رخيصه مش هتصرف كتير يعني. يا عم انا عايز ال1000 جنيه تكفيني اخر الشهر. يا عم ما تخافش هيكفوا هيكفوا. خلاص تعال نشوف الهدوم. يلا بينا. خلاص بقى يلا نروح، احنا بكره طالعين رحله، انت معانا يا سيد. ما تقلقش اسعارها بسيطه. رحله رحله ايه؟ رحله ايه؟ رحله عمري.